يا شيخ محمود؟ لأن مات محمد صلى الله عليه وسلم. ويعني وإذا مات النبي صلى الله عليه وسلم ما بدك إياه يموت يعني بزعل. تزعل؟ وين قرأت القصة إنه هو توفى النبي صلى الله عليه وسلم؟ بالقصة. طيب صلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم، صلي قل له يا سيدي يا رسول الله. إذا تحب النبي صلى الله عليه وسلم إن شاء الله بيحشرك معه يوم القيامة. قول آمين. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفاع. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفاع. حن قلبي له فاض شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفاع. حن قلبي له فاض شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام